خليها لاصقه. ما يقدروش هذو اللي شغل حبوا يهضروا عليها، معليش خليها لاصقه. هاي ليك هديه، هذه ثالثة بطلة العالم، ماكش معناتها troisième championne du monde، هذه ثالثة بطلة العالم. هاي مكتوبة بالعربية ثاني ليك، بالك تقدروا تشوفوها بالعربيه، ماي بالمقلوب في 2018، هاي ليك بالعربيه، هذه ثالثة بطلة العالم. صح، خلينا نشوف هذه تاع le monde، خليهم تاع le monde، خليهم منا. هذه تاع من هادو لاصقين، هاي اللي كي تنحات ولا ما تنحاتش، معليش normal normal عادي. هذه تكريم خاص طرف جمعية النور وهران، هذه بنتكم ناس وهران، بنتكم هذه يحبوا يهينوها، هذه بنتكم ناس وهران. هاي ليك، هاي ليك ناس وهران، هاي ليك هنا كرموها ناس وهران. صح، زيد لي تشوف هاد العابسه، زيدني فخر انايا، انا مرتي فحله، انا مرتي فحله الحمد لله، ما كاش اللي يوقف معايا كيما مرتي. انا بعد يما الله يرحمها، هادي دوكا راه يما في الدنيا وراي بابا في الدنيا، وقفت معايا اكثر منهم كامل وما ننساش خيرها. وانا كنت نقولها بفمي، كنت نقول لهم انا مرتي كانت champion، وانا الحاجة اللي تخليني jamais ننساها و jamais jamais نغلط ولا jamais ما باليش هكذا في حقها نقص منها. انا كي قلت لكم ندير لها projet parce que تغيدني عمري نشوفها في الدار هكذا قاعده، وكانت قادره توصل بالك اللي ما كاش اللي وصلوا له، parce que في عمر صغير جابت هادو كاع، عمرها 21 سنه، هذه لو كان قعدت حتى 29 30، بس الحمد لله جات وربي رزقها بأسيد وليد. وهذه هي هذه الاتحادية الجزائريه، الاتحادية الجزائرية للمصارعه المشتركه، البطولة الوطنية للمصارعه النسوية، المرتبة الاولى. هاي ليك المرتبة الاولى، كتشوفوا فيها المرتبة الاولى. normalement راهي مشرفة الجزائر، وراه كانت تلعب في المنتخب الوطني الجزائري، ورجبت لكم عده ميداليات منها افريقية ومنها عالميه. normalement نتوما تزيدوا توقفوا معها وتجيبوا لنا حقنا. انا ما قلت ما نديش سكنه، والله ماني نطالب بسكنه، كاين ناس تقول لكم سكنه، والله ما ندي سكنه، تعطوها لي ما ندي سكنه. انا نطالب حقي، انا نطالب حقي، حقي. وقفوا لي مع مرتي، وقفوا لي مع مرتي، رجعوا لها حقها. راحوا عند زوج، ما نقول لكمش انا باش ما نغلطش، ما نقدر نقول والو عليهم. راحوا عند زوج، لو كان راحوا عند عباد اخوه ولا هضروا علينا بالك، راحوا عند زوجك وتعرفوهم كامل. انا قلت لكم اخر رد، parce que علاش اللي رباتني وتربيتكم ماهيش كيف كيف. انا ما نهضرش على اللي رباوكم، نهضر على تربيتكم انتم، فهمت؟ parce que انايا تربيت وراحوا والديا وكبرت في حل وهايل ومنا، وقبل ما نطلع عندكم صليت زوج ركعات وطلعت. c'est vrai باك نخمم تخمم عيان، هما حبوا يبريسيوني كي ما قدروش، حبوا يقيسوا لي بالزوجه ديالي باش يخلوني ندير عفسه عيانه، بصح ما نديرش عفسه عيانه، نبقى شايد ونبقى صابر. parce que علاش ما نديرش عفسه عيانه؟ parce que على بالي بلي نتوما راكم حابين توصلوا لها، والله غير ربي ينصرني باذن الله، ربي ينصر الحق، ما تقولوا لي والو، ربي ينصر الحق، ربي ينصر الحق. صح، زيد شوري لي بطلة العرب 2024، عندها عام. عبد المجيد تبوني راح يوصل صوتك، هذه بنت بلادكم حقروا، هذه normalement 24. هاي ليك نقلب لكم الكاميرا دقيقة، شو دقيقة برك. هاي ليك، هاي ليك راكم تشوفوا في الاتحاد العربي للمصارعة، هاي ليك، هاي ليك راكم تشوفوا فيها مليح. هاي ليك بطولة العرب للمصارعة 2024، صح 2024. تسمى لهنا راكم تشوفوا بعينيكم بلي غير في 2024 برك كانت champion، 2024 برك. هاي ليك 2024 بطولة العرب. زيد لي هذه وشنوها؟ هذه première place، première place نص championne nationale minime. هذه هنا كانت صغيرة بطلة الجزائر، هذه كانت صغيره، هذه ولي للور لهنايا. هذه 2018 وشنو هذه؟ هذه افريكا، افريكا. هاي ليك هذه في 2018 l'Afrique. صح، ما خلاصوش les médailles تاعها، انا تعبت انا نوري بطلة الجزائر كاع ميداليات ذهبية، تشوفوا غير الذهب، راهي مشرفة الجزائر. normalement غادي توقفوا معاها وتجيبوا لها حقها. انا كي نقول لكم جيبوا لي حقي، كاين اللي يقول السكنة ما عندي ما ندير بالسكنه، اني خادم داري وانا انسان خدام والحمد لله. كاين الاخرى طلعت قالت لهم علاش قال السيد ما نديش وما نديش. انا كي خرجت قلت لكم جيبوا لي خاوتي، وخاوتي ما نقولش نديهم خاوتي، انا ما نقولش نديهم خاوتي، قلت لكم نشوفهم مين داك لهم يقولوا حق الكاب. خليني بك نزيد نفكرهم ونزيد نذكر الناس. كاين كيما الاخرى قالت لهم ما حبش يشد على السيد الكريه واش راهو حاب. انا نقدر نكري وحدي الحمد لله، انا انسان نعاون الناس، والزوجة ديالي هذه هي تعاون الناس، عطاو لها دراهم تاع المصارعة هي عاونت بهم الناس. قلت لها انت راكي محتاجه اكثر، قالت لي لا لا خليني ندير. الحمد لله انسانه مولات خير وربي يفتح عليها. جيت لقيتها تبكي، نطلع لك علامك ما تبكيش، او هنا راجلك، او هنا راجلك. قالت لي خفتك تنضر، قالت لي خفتك تنضر انت، قالت لي كنت خايفة يخرجوهم. وشكون خرجهم؟ انا وريت لخويا صغير ما يعرفش، وريت له يشوف، هو راح عند خالته ورا لها، وخالته ورات لها هادوما، وهادوما راحوا وراو الاخرين. كيفاش خاطش عيطوا لنا قالوا لنا ام وراونا les vidéos تاع، قلت لهم ما يعرفوش الاسم. معليش، هذه بطلة الجزائر. بقاو لنا زوج ميداليات. تكريم خاص من جمعية وهران للمرة الثانيه. جمعية وهران وقفوا معاها، ناس وهران، ناس وهران وقفوا مع بنت بلادكم. اي تحقرت بنت بلادكم، راحوا بعتوها لزوجك، وعلى بالكم مش كاين مش ما كانش. لو كان جاو عباد عاقلين ولا اخوه ما نهضروش normal عادي، ما طيحت دمعه ما والو. انا انسان راجل والحمد لله وصنديد. هذه في تونس 2019، راهي مشرفة الجزائر. donc نزيد نوريكم خاوتي دقيقه. اكو شفتوا بطلة العرب، شفتوا في الاسكندرية في مصر، هاي ليك تونيزيا 2019. والله ما على بالي la première place هذه Méditerranée champion. خاوتي ماكش معناتها Méditerranée، Méditerranée تسمى راهي مرتبه العاليه. وري لهم شحال عندها l'Afrique دوكا. هادو l'Afrique، هذا واش كاين l'Afrique يا اخي. عندهم هذه بطلة افريقيا وحده، هذه بطلة افريقيا اثنان، وهذه بطلة افريقيا ثلاثة، وهذه بطلة افريقيا أربعة، وهذه بطلة افريقيا خمسة، وهذه بطلة افريقيا ستة. عندها ستة بطلة افريقيا، كنت تشوفوا فيهم ستة بطلة افريقيا صح. عندها هادو كاع بطلة الجزائر. هاملي بطلة الجزائر كانت في عمر تاع ملي كان في عمرها 17 كانت classée هي 17، 18، 19 اواسط، 20 سنة اكابر senior. هي كي كانت 17 كانت تربح اواسط وتربح اكابر، ولعبوها بطوله افريقيا في عمر صغير اكابر، كلاسات ثالثة بطلة افريقيا مع الاكابر في عمر صغير. تتمنى انك تكلاسي غير في الجزائر اكابر، هي كلاسات في الجزائر اكابر وشرفت بلاد الجزائر وطنيا. راكم معايا؟ عندها هذه ثاني، هذه l'Afrique، هذه راهي مع l'essentiel. عندها بطلة العرب، هاي عندها كاع، راهي مشرفة الجزائر. عندها العرب، عندها جيب لهم يا اخو، جيب لهم شو لها، جيب لهم. شوفوا les médailles تاعها، شوفوا les médailles تاعها يا ناس. واحدة، زوج، ثلاثة، شوفوا ما تقدرش تحسبهم خاوتي. نقلب لكم الكاميرا، معليش خلينا نقلب لهم الكاميرا، نقلب لكم الكاميرا. شوفوا بسم الله ما شاء الله خاوتي، شوفوا est-ce que هذه بنت بلادكم تتهان هكذايا؟ ها جينا قلنا لكم، جيت قلت لكم باللي راهي ساكنة في براكه، جيت قلت لكم بلي ساكنه، لا لا ما قلت لكمش ساكنة براكه. راجلها راجل ويزيد منها ما ينقصش منها. حندير لها projet، ندير لها projet تاع ماكله، انا نجيب لك الحوت، انا نجيب لك لوقه. انا خوتي نقول لك واش قلت، انا تفاهمت معاها بلي نخدموا ونتاقيو شرهم. كانوا يلحقوني، jamais خرجت هدرت، كانوا يوصلوني ونسكت، كانوا يوصلوها طيحوا لها بيماها، لحقوا طيحوا لها بيماها. انا كنت نقول لكم قادرة ترفد وتيري، قادرة ترفد وتيري، قادرة تخرج ترفدهم وتيريهم. ماشي نقول لكم مانيش نهضر باش نهضر، وانا راجلها نقدر، رجالهم هادو كاع يجوا نقدر ثاني ندير معاهم، بصح لا يوصلنا حنا ولاد فاميليا ماناش حابين نوصلوا لهذا الشيء. اخو فاهمين؟ انا كنت نتاقي في شرهم الحق الموصل العظم، والله العلي العظيم ماني نكذب كلمة. جا ليا وليدها يهضر معايا تحت ما كان والو، حبسنا لهنايا، كانوا يستناو فيا برا، وحده فيهم تكفر، وحده فيهم بدات تطيح ويماه بدات تهضر هكذا دوكا c'est bon لحقتوا لي مرتي، هو زاد نحى تريكو ويهدد فيا، وانتم درتوا لي السب والشتم والتهديد، انتم اللي هددتوني. كاين les vidéos، كاين كلش، وراه متخبش عليكم. الدولة بك تجي تشوف لي، مازال ما بان والو. انا اللي راني متهم وهما اللي راهم ضحيه، وانتم راكم تشوفوا باللي العكس. الناس ثاني يقول لك رد الاعتبار، اخرجوا ديروا رد الاعتبار، اخرجوا ورد الاعتبار كي ديروه. انا نقول لكم عفسه، انا كي نتيهم ما نلقاش، لبست قميص، صليت جوج ركعات، دوكا ربي سبحانه احتسبت فيهم على الزوج نساء دوك اللي هضروا عليها، parce que تقهرت من الداخل. هاد الخطرة تقهرت، c'est bon عادي، بس صبرت، انا صبرت على حياتي كاع. انا نعاود نقولها ونعاودها، انا شفت يما في اقل ما على باش بك ما كاش اللي يقدر يشوف هذيك اللحظة، وصبرت والحمد لله وخرجت راجل. قال لهم في المقبرة او ولد صالح يدعو لها، بهذيك السبه وليت نصلي وليت ندعي ليما، من ذاك نحبس ومن ذاك نولي لربي. انا كي نتقنط لبست قميص هربت لربي سبحانه، وكي نروح عند عباد اخوه، بالك دراري صغار راهم معايا بصح يفهموني ويوعيوني. انا ما رحتش عند زوج، اكو على بالكم الجزائر كاع على بالهم كيفاش دايرين، والله ما نعرفهم، انا ما نعرفهمش كامل، حتى صباح ربي وراو لي اسم وحده فيهم، ال deuxième زادوا وراوها لي دوكا. لو كان جات وحده فيهم معليش، رحتوا عند اثنين بالك انا ما نقدرش même pas نرجع لهم يعاودوا يرجعوا لي ونرجع لهم يعاودوا. بصح كاين حاجة حسبي الله ونعم الوكيل فيكم انتم الاثنين هادو، بالك عندنا مشاكل معاهم، هما عندهم مشاكل عند ربي سبحانه، نروحوا عندنا للزوج مشاكل، بصح انتم ما عندي والو معاكم، ما لحقتكم ما والو. انت هضرتي عليا، هضرت عليك انايا، بعد ديك بديتي تقولي لهم باللي اقسم بالله حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله. هذا واش نقدر نقول، انا نحتسب لله، انا نحتسب لله، حسبي الله ونعم الوكيل. كاين فوق حسبي الله ونعم الوكيل، ما كاش فوق حسبي الله ونعم الوكيل. خاوتنا انا درت اللي عليا واني وصلت الصوت ديالي، وانا المرة ديالي فحله و10 رجال و10 قبطان وفي حياتها. ما هدرت معاها كلمه، رجعت لي 10. راحت ليها وحده فيهم غير كيما قالت لها ديري كيما انا، قالت لها خرجي برا، هذه فاميلتي. قالت لها انا نخرج برا نهضر مع الناس normal، انا راجلي قالت لها يحبني ونحبو ونخرج نهضر مع الناس. حنا لا لا، حنا تاع حرمه. والاخرى اللي هضرتي عليها كانت في ال sport، كانت في ال sport، هي قلقت راجل. شوفوا، خلينا دوك انا ما ندخلكمش في هذه المواضيع. هي كانت انسانه sportive، كانت في عمر تاع 19 سنة حبست sport، كانت صغيره، جات دارت جلباب ودارت نقاب وما نقصتو منها والو. او هنا راجلها العكس، نزيد فيها، ما نغلقش live باك نريح معاكم، ما لا باليش نريح نزيد فيها، فهمتوا؟ انا وشنو نبدا نعيط، نجي نبدا نعيط، نبدا نقول لهم لا لا لا، الحمد لله live تاعي 55 الف بنادم وكاع راهم يسمعوا فيا. وغدوه ان شاء الله راكم تشوفوا les records، وباذن الله راني منتصر. Parce que علاش؟ انا كي تلفت لي هربت لربي، صليت زوج ركعات. حاليا دوكا كي جيت سمعت واش كاين، رحت صليت زوج ركعات، فهمتوا؟ ما رحتش عند فلانه وعند فلانه، puisque نتوما خموا يا شعب، خموا يا شعب، هادوك الاثنين منين يجيبوا اسمها؟ منين يجيبوا لقبها؟ منين يجيبوا رؤوف شحال دا المعدل؟ ويكذبوا، قال لك رؤوف دا 3. خويا العزيز، قال لك رؤوف دا 3، رؤوف دا 9 المعدل، c'est vrai راح له العام ديالو رؤوف، بصح باذن الله ماهوش حيروح له العام هذا، وخوه راهو معاه، وباذن الله يزيد يدير اكثر واكثر. وشوفوا، بالك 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 تاديت اليوم باللي هكايا من نفس شغل، دوك راني فرغت قلبي ونهبط كي نبكي، نبكي بيني وبين روحي، نبكي بيني وبين ربي سبحانه. باذن الله ماكش حزيد تشوفوا الدمعة ديالي، وانا انسان الحمد لله، ومرتي تاني فحله وما نقصتو منا والو. هنا normalement اليوم راكم حتزيدوا شغل بالك ترقدوا شغل بالحرقه، surtout نتوما الفاميليا. راكم شفتوا دي انسانه ما تقدروش تهضروا عليها، هاربه عليكم بزاف بزاف بزاف. هادي شد الانسانة هادي كرمت، هادي ناس وهران كاع كرموها بالقنوات وكلش. عبد المجيد تبون طلعت عنده عطالها تكريم. زيدوا نتوما تحلموا باش تمسوا يد عبد المجيد، شغل خلاص. ما الحمد لله يا ربي، انا ان شاء الله برك تشوفونا، puisque راهم لحقوا لكم نتوما. ايمان خليف شو وقفنا معاها كاع الشعب، كاع فرحنا لها كي لحقوها. هادو راهم لحقوها لكم هكذا، راكم معايا؟ هادو راهم قهروها من الاخر. بالك انا راني normal، قهروها قسما بالله العلي العظيم. مقبل كي جينا جبتها واش داروا؟ خرجت وحده فيهم زادت التليفون à fond صوت هذيك الانسانة اللي هضرت عليها، حق الله العلي العظيم ما نقدرش نشهد لكم. الطفل زادت التليفون à fond باش تسمع. قالت لي حميد شوف اش راه يدير. قالت لي شديتها وقلت لها اسمعي، هبطها للدار، قلت لها انت حياتك كاع وانت بنت فاميليا عاقلة ماشي هادوما. قلت لها انت كنتي تقولي لي حميد ريح ومنا وما على بالش هذوك، انا راني نفهمك. تي بصح حميدك شو راهم يديروا؟ قلت بصح انا، قلت لها فهمي، قلت هذا واش راهم حابينك، تروحي ترفدي وحده وتخبطيها تشكي بيك، تروحي ومن بعد انايا نهبل نزيد نكمل عليها. وسيد ولا يتكبروا راح الغالي، ما تحفسوها لنا، impossible زعما راكم تحفسوها لنا. وكاين واحد المحاميه راهي معاهم وهي من الفاميليا. انا دوكا واش راني حندير؟ المحاميه كي بعثت لي 3000 vocal، غدوه ان شاء الله راني حنحطهم للناس جميعا. قلتي لي انت يا ويماك وباباك وما غادوكش ومن هضرتي بزاف المحاميه، هضرتي بزاف. باذن الله المحاميه غدوه ان شاء الله راني حنرد لك انت ثاني ونطفيكم و c'est bon ننساكم، نروح نلتهى بخدمتي، نلتهى بحياتي، نلتهى بداري، نلتهى بولادي. ان شاء الله نتوما تاني تيفيتيوني وشنو، باذن الله باذن الله باذن الله ننتصر عليكم، نخلوها للعدالة. انا على بالي بلي العدالة الجزائرية تجيب لي حقي، انا قادر نجيب حقي، قادر هكا. دوك كيما راكم صباح ربي تسمعوا بالك حكاية مؤلمة فاجعه، بصح ما نوصل لهاش باذن الله، ما نوصل لهاش، ما نوصل لهاش. راني هايل، راني ما شاء الله، راني انتيك، راني صابر، صليت الركعات ديالي، نهبط لداري، نريح مع ولادي، نريح مع المراة. واني طلعت لك علامك، ان شاء الله تكوني تشوفي، ان شاء الله تكوني تشوفي في الله. سبحان الله، زاد متابعه تاعهم رحت لها l'afficheur اليوم قسما بالله، بصح تكون تتفرج مع عند رؤوف، ان شاء الله تكوني تتفرجي في ال live. وانا راني بينت للناس جميعا بلي انت بطلة وانت normalement تزاير. Normalement دوكا هما باش حبوا يديروا، لو كان تخموا شوية تفهموا بزاف. انا كنت في الطابله نخدم، احتفلنا بنص مليون متابع بالعاني سبه. انا ما عنديش مع l'anniversaire هاد الصوالح، برك باش درت بيها سبه باش نلايم الاخوة هادوك وما خلاونيش نلايمهم كيما ما خلاونيش نلايمهم عوام بزاف. انا ما قلت لكمش خاوتي حبيت نجيبهم نربوهم، راكم 52,000. كاين اللي يقولوا لي ما تقدر لهم، c'est vrai ما نقدر لهم، c'est vrai من 24 سنة. انا خاوتي نهار ما يلقاوش كاع وين بها مرحبا بهم عند خوهم، فهمتوا؟ بصح حاليا على بالي بلي قلت لكم كل واحد راهو عند واحد عادي normal. قلت لكم يعطوني حقي يا لو كان نهار في السمانه. يلايموهم كيف كيف، يباتوا، ندير لهم اتايات، كاوكاو، شوية صوالح، نلعبوا play، يعيشوا هذيك اللحظه، باش كي يكبروا حنان على بعضهم، puisque ما راهمش حنان على بعضهم وما راهمش حنان على خوهم الكبير، puisque علاش؟ هم بعاد على خوهم الكبير. خوهم الكبير بالك يعرف، خاوته الصغار ما يعرفوش. انا حنقولها ونزيد نعاودها، ما قلتش خاوتي يجوا يعيشوا عندي، قلت خاوتي يجوا يفرحوا معايا، نروحوا للبحر كيف كيف. jamais في حياتهم تلاقاو بين خمسه. كي قلت لهم jamais تلاقاو، راحوا بعثوا ليوسف نكاع. كي لقاوهم بين اربعه، لقيتوهم بين اربعه، بصح اخوهم الخامس ما لقيتوهش معاهم. انا قلت خوتي تلاقاو معايا. انا c'est vrai ماشي دايريني بنادم من هاد الدنيا، بصح ربي راه ناصرني يا ناس. ماشي direct تفتح live يشوفوك 52 الف بنادم، 50 الف بنادم، ماشي direct. ربي راه مسخر هادو الناس. يقول لك ان الله اذا احب فلانا فيقول لاهل السماء احبوا فلان، فان الله يقول لهم قولوا لاهل الارض ان الله احب فلان فاحبه، ومن بعد اهل السماء يقولوا لاهل الارض ان الله احب فلانا فاحبه. دوك انا واش حنقول لكم؟ انا انسان محبوب ولا، بصح الحمد لله عندي ناسي وعندي خاوتي وعندي خاوتي تحبني، وكي ندخل les commentaires يطلعوا لي علامي، والحمد لله يا ربي. انا ما بقاش ويظهر الحق. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. ما نديرش عفسه عيانه كيما بابا. بابا بالك لو كان لقى لي من يحكي ولي من يفرغ، بالك لو كان ما دارش هذاك الشيء. normalement هنا تخمو، انا ما مانيش مبرأ في بابا. بابا انتم قلتوا بالك ماشي السحر، بالك من تولي ليه. الله يسهل على بابا والله يسهل على خاوتي. دوك الامر هذا راهو فيا انا هنا، باش تعرفوا بلي هادوما ما حبوش يادوا بابا ولا حبوا هادو، حبوا يادوني بابا وحبوا يادوني بخاوتي. كي ما قدروش بابا وما قدروش بخاوتي، لجؤوا للزوجة ديالي باش انا نتغمد. هذه هي كيما داروا البابا. بابا تغمدوا عينيه، خلاص dépresse. imaginez انسان واحد contre هم كاع. ما راكمش حابين تفهموا. بابا كان ضعيف شخصية وما كانش ضعيف شخصيه، اي راجل فينا يلحقوا له. انا كاين مراة لحقت البابا قالت له انت ماشي راجل. عباكش ما كاين ناس تقول له مراة ماشي راجل ما يقدرش. راكم فاهمين؟ كاين عباد رجال. بصح انا بالك ربي يكتب لي باش نجي نفرغ قلبي للشعب والشعب يسمع لي. انا بالك لو كان نفرغ قلبي لبنادم ولا زوج ما نقدرش، فهمتوا؟ هاد العفايس ما كنتش نحكيهم، كنت نشدهم في قلبي. وانا هاولك خويا اروح normal. الضربة شكون جابت معايا؟ الضربة تاع يوسف، راك شافي؟ شفيت شحال درتوا لي الضربة تاع يوسف نهار رحنا للحصه؟ اه. شحال شكون دار لي ال courage باش رحنا عنده؟ حنايا. نتايا هشام وعبد الرزاق. وين بتوا اخر مرة نهار جينا رايحين عندك في الحصه؟ البراك. بتوا عندي، بس بحر ربي تروحوا معايا وديروا لي ال courage. انا ديك الحصة خوتنا انا ما رحت لهاش فرحان، ولا لو كان رحت لها فرحان كان رحت لها نهار كان في عمري 16، كنت نبات في هذه الصوندا، ما كانوش يبيتوني عندهم. هاي ليك صوندا تاع الماء لهنا، نصوتي فوق الكراج نرقد. راكم معايا؟ كان في عمري 16 normalement تما نروح، ما عنديش وين نبات. 17 ما عنديش وين نبات، 18 ما عنديش وين نبات، 19، 20. نهار شفت ال cas اللي صرا لخويا ياسين، صرا له مشكل هذاك، قلت يا حاج تعاود الحكايه، عندي chambre وحده، واش حندير؟ انا بديت نبني، naviguer في السردين ونبني. قبل ما نبان كاع في les réseaux بنيت لهم بوتيكا صغيره. جا واحد منهم اش قال لهم؟ قال لهم هذه هي بيت الفئران، بناها لكم خوكم، بصح بناها لهم بالحلال، بناها لهم بالحلال، خوهم تعب. كاين ناس تقول لك يجي وسكنه، ما عندي ما ندير بالسكنه. انايا jamais قلت السكنه، انا السكنة نستناها من ربي سبحانه. راكم معايا؟ انا سكنه نستناها السكنة من ربي سبحانه. خلق ما يضيع. هذه هي باينة بلي الخلق ما يضيع. لو كان راني ضيعت وكان انا نهار كنت صغير شحال من خطره نقول اليوم فينيها، وبعد كي نشوف اسيد وليت ويجو كيما صباح ربي دخلت مقنوط، تكسلت في البنك تايه كاع. يجي ليت يمشي صغير ما يعرفش 10 شهور. نسى كل. جا يمشي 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 يمشي، لحق حط راسو لهنا وحط راسو هكذا ورقد. طلعت راسي لقيته يشوف فيا. قسما بالله هانت عليا كاع المشاكل. بصح سنيت منكم كلش الا تلحقوا لي شغل للاهل هكذا. حسبي الله ونعم يا ربي. انا مانيش حابها تطول بزاف، هي على بالي بلي دي حاجة تاع ربي، بصح يا ربي سبحانه الا تحب هذا عبدك بين الحق يا بين jamais والله العلي العظيم jamais دعيت على بنادم، والله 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 ثلاث مرات ما نقدرش ندعي على بنادم. كنت نجي نقول من بعد نقول يا ربي لا نهديه. الرسول عليه الصلاة والسلام حفروا له حفره طاح فيها، حفروها له خصيصا باش يطيح فيها. الحمد لله حنا نتبعوا السيرة النبويه، malgré نغلطوا غلطنا من نفس، الحمد لله حنا عندنا في العقل، حنا نتبعوا السيرة النبويه. او يمشي يمشي طاح في هذيك الحفرة اللي حفروها له وقع فيها، سالو دم دم بزاف. قال لك الصحابة كي جبدوه بتل كاع القميص تاعو، غير طلع منها رفد يدو للسما. عباك الرسول عليه الصلاة والسلام يدعي الدعوة directe، ما كاش ما بين بينوش بين ربي حجاب. طلع يدو قال له اللهم. الصحابة خافوا، قال لك حيدي على الامة كاع، ولادنا راهم في الامة هذه. قال له اللهم اهدي قومي فهم لا يعلمون. هذا رسول الله عليه الصلاة والسلام، حنا نقتديو به. قالوا اللهم هدي. انا كنت نجي ندعي على عباد نقول لا لا حميد بالك يجي نهار، ما حبوش يتكاكاو، ما حبوش. اكو تدو في الضرابي، ما حبيتوش تتكاكاو. شحال من خطره راكم تدو في الضرابي بصح ما حبيتوش تتكاكاو. كيفاش راكم ترقدوا هانيين؟ حبيت نعرف كيفاش راكم ترقدوا هانيين. اكو تكذبوا، اكو تكذبوا يا ناس. بالك انا برك ربي. l'essentiel خاوتي، انا هضرت اللي عليا. تلتقي الخصوم، حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. هذا ما كان. انا بينت انا مرتي بطلة، راكم شفتوا كاع les médailles ديالها، بسم الله ما شاء الله. كلكم بالفيديوهات نتوما شفتوا اللي كاين. حبيتوا توسخوا لها الصورة ديالها. راني الحمد لله راني وليت انتيك. مقبل نمشي شغل مهبول، قسما بالله العلي العظيم غير شغل مهبول. رايح معاه الباجا، راح الناس هاك، والله ما قدرت نهضر بكلمه. مسني لهنا، قلت له يا خويا توجع، قلت له انا سبت لي قراجم، بديت ندير هكا. قال لي ماشي قراجم، قواط. انا jamais سمعت بهذا القواط، jamais مرت به في حياتي، مرتوني به اليوم. حق الله العلي العظيم jamais مرت بهذا القواط، راني مرت به اليوم. سما شغل بصحتكم، قلبي بعد القواط بعد كلاوي ناشفين، بصح عادي normal، ربي هو الشافي. عادي نقدر نتجاوز على هادو كاع ونلتى بصحتي ونعاود نولي كيما كنت ونولي ال sport ديالي. parce que انا خاوتي حبست sport، بس مانيش نقدر نتنفس، راني يحبس لي النفس هنا، ما نقدرش ندير sport combat. نروح نضرب شوية حديد. هذه هي. كاين ناس بزاف يقولوا لي شيانت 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 شيانت، انا هذه هي السبه، مانيش ما يجوزليش النفس. كي نكون في الدار نتاوب، ما نقدرش نتاوب، la pression بزاف والمشاكل بزاف. رحت عند الطبيب هذاك قال لي ال cerveau تاع عقلك ويخدم بزاف. sinon الحمد لله عطاني vitamine D بديت نتحسن من قلبي الحمد لله يا ربي. واللي خلق ما يضيع، واللي خلق ما يضيع. والسلام عليكم خاوتنا، نحبوكم كاع، تلقاو الخير ان شاء الله.